عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ندوة الجمعة. وهذه ندوة يوم 11 فبراير 2022. ونحن طبعا في كتاب أثر التصوف في الانحلال الخلقي، وفي الفصل الأول عن أثر عقائد التصوف في تأكيد الانحلال الخلقي وجعله دينا. والنهاردة مع عنوان جديد اسمه سقوط التكاليف وعدم الاعتراض على انحلال الأولياء الصوفية. سقوط التكاليف يعني لا تصلي ولا تصوم ولا تعمل اي حاجه، وعدم الاعتراض يعني مهما الشيخ يعمل اوعى تعترض عليه. نعطي بقى بعض التفصيلات. هي اولا حكايه سقوط التكاليف، التكاليف الاسلاميه يعني ديت متصله بوحده الفاعل. وانت هتصلي ليه؟ يعني طالما ان انت في الحضره الالهيه انت هتصوم ليه الى اخره. وهنتذكر بقى ان الاخ القشيري في العصر العباسي قال لك عن معاصريه: استخفوا بأداء العبادات واستهانوا بالصوم والصلاة وركضوا في ميدان الغفلات وركنوا إلى اتباع الشهوات. طالما ان هو لا بيصلي ولا بتاع، عنده وقت، طب يعمل ايه؟ يمشي بقى في الشهوات بتاعته. القشيري لما بينكر هذا على عصره بينسى هو ذاته ذكر بقى الأئمة قالوا ايه، قالوا نفس الكلام، فبس قالوها بايه بقى؟ بعبارات غامضة. والفارق ايه؟ الفارق ان يعني جنيد وأئمة التصوف في القرن الثالث الهجري تعرضوا لاضطهاد فظيع ومحاكمات. يعني في عهد المتوكل حوكم الجماعة أرباب التصوف، وقتل الحلاج إلى آخره. كان لسه يعني الدين لسه موجود جديد، يعني طالع جديد إلى آخره. فكانوا يلجؤون إلى الرمز، مش كانوا بيصرحوا. لما بعد كده التصوف انتشر بقى يقولوا بقى بصراحة. فيجي الواحد زي القشيري يقول يعترض عليهم ويقول لك لا ده غير كده، ان هذا الامر لم يبنى على هذا الى اخره يعني. لكن لما نرجع الى الكلام الذي قاله الجنيد هنلاقي هو نفس الكلام بس بعبارات ملوية. يقول لك ايه؟ يقول لك: العبودية ترك الاشغال والاشتغال بالشغل الذي هو اصل الفارغة. ترك الاشغال يعني ترك الاشتغال بالفرائض، والاشتغال بايه بقى؟ بالاصل اللي هو الفارغة، اللي هو اللي بيملاك، اللي هو الاتحاد بالله سبحانه وتعالى. ويقول ايه تاني؟ لا تصل الى صريح الحرية وعليك من حقيقة عبوديته بقية. يعني عمرك ما تكون حر وانت بتقر بالعبودية، لا، لازم تتخلص من العبودية وتبقى إله. آه وبعدين، وده كله طبعا ذكره الأخ القشيري في الرسالة بتاعته اللي هو بيعترض على الصيع اللي عنده. قال بشر الحافي، ده من أئمة التصوف برضه فيما مضى: من أراد أن يذوق طعم الحرية ويستريح من العبودية فليطهر السريرة بينه وبين الله. يعني طهر السريرة يعني معناها إيه؟ يعني معناها إن هو يشيل، يمحو نفسه ويتحد بربنا، وبكده يبقى تخلص من العبودية وأصبح إله يا أخي. استغفر الله العظيم. والقشيري يقول لك هو ذاته اللي ينقل عن الحسين بن منصور، ده واحد من أئمة التصوف، كان فاجر جدا يعني. كان بيقول لك: إذا استوفى العبد مقامات العبودية كلها يصير حرا من تعب العبودية. إذا استوفى المقامات اللي هي المقامات الصوفية، إذا استوفاها يبقى أصبح بقى حر، ما لا يصوم ولا يصلي. وبعدين على فكرة أنا نسيت أول حاجة: الحسين بن منصور اللي هو الحلاج، والقشيري لما ذكروا ما قالش الحلاج، لأن كان اسم الحلاج اسم صعب في الوقت ده. ولو قال الحسين بن منصور ما قالش وقال الحلاج. الحلاج كان يستعجل رفاقه
في استيفاء مقامات العبودية والوصول إلى اليقين في التأويل الصوفي وإسقاط التكاليف. فيقول لك واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. يعني طبعا ديت يعني آية في سورة الحجر، آخر آية في سورة الحجر. يقول لك يعني يأتيك اليقين يعني ينزل استغفر الله العظيم ربنا فيك إذا يعني فنيت في الله، اتحدت بالله، وإذا حل بك الله يبقى أنت هتعبد ليه يا حسين؟ يعني لا، يبقى كده تحققت. ومن تحقق فقد يعني سقطت عنه التكاليف. وبعدين الحلاج قال لواحد صاحبه: أفنيت عمرك في عمران باطنك، فأين الفناء في التوحيد؟ يعني أنت قعدت تصلي وتعمر قبلك بالصلاة، طب وقتها هيجي لك الوقت أن أنت تفنى وتتوحد بربنا. اعتبر الصوفية الخوف من الله جل وعلا حجابا يعوق إعلان الاتحاد بالله. فيروي القشيري عن الواسطي قوله: الخوف حجاب بين الله تعالى وبين العبد. ويقول لك: وإذا ظهر الحق على السرائر، أي حرل في البشر، الحق يعني يقصدون الله، لا يبقى فيها فضلة لرجاء أو لخوف. يبقى لا هيخاف ولا بتاع. ومشهور قوي أنهم يعبدون الله بالكلام بتاعهم، يعني لا حبا في جنته، لا يعني رغبة في جنته، ولا خوفا من ناره. ليه بقى؟ يعني الحاجات دي ما تهمهمش، لكن هم عايزين يتحققوا بالله سبحانه وتعالى. يعني احنا هنذكر ان ربنا سبحانه وتعالى امر النبي في 3 مرات في القرآن الكريم: سورة يونس، سورة الأنعام، سورة الزمر: قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. فالنبي بيخاف، لكن دول بقى لا يخاف ليه؟ ده هم أعظم من النبي. ابن عربي كان بيقول: مقام النبوة في برزخ فوق الرسول ودون الولي. الولي فوق ويبعد كده النبي والرسول. الغزالي بقى توسع جدا في إسقاط التكاليف الإسلامية في الكتاب الإحياء الجزء الرابع 299 و367 و368. اللي عايز يرجع الكلام ده. لكن إسقاط الالتزام بقى من الطاعات والعبادات أدى إلى نتيجتين: أن الولي لا تؤثر فيه معصية، وألا ينبغي أن يعترض أحد على الولي. يبقى عندنا حاجتين: طالما أن هو يعني مأمور أن هو لا يصلي وإسقاط التكاليف عنه، تيجي أنت تعترض عليه إزاي؟ يعني بيسيب كده وبيرتكب معاصي، تعترض عليه إزاي؟ ده هو مش اللي بيعمل كده، ده استغفر الله العظيم. ده هنتعرض ليه في الحلقة القادمة. شكرا أحبتي، وعليكم السلام.